شو اسمك؟ الو. اسمعك. نعم عزيزي، تفضل، شلون اقدر اساعدك؟ الاسم بالخير؟ ميلا عزيزي. من وين؟ ميلا، ميلا عزيزي. هي من يا محافظة؟ عزيزي، شلون اقدر اساعدك؟ والله اذا اتزوج. تمام عزيزي، تقدر تتابع عروضك عن طريق الاتصال نجمة 300. يعني الزواج مو عروض؟ أي استفسار اخر؟ اي. نعم عزيزي. والله انا يتيم، ابوي ميت وامي ميتة، ولا اتزوج، ولا تتزوجوني انتم، عندك فلوس كثيرة، ابا فلوس. اي استفسار اخر عزيزي؟ اي، اريد اعرف شلون، اريد اعرف هذا اللي شو اسمه المميزات بخطه شلون. تمام عزيزي، شنو تريد، اتصال لو انترنت؟ انترنت واتصال اثنين. تمام عزيزي. والصوت حالياً نفسه عندك هم هذا يعني. العرض اللي يعطيك 1250 دقيقة لكل الشبكات و90 جيجا بايت انترنت لمدة شهر عزيزي، سعره 45,000 يناسبك؟ والله عندي 45,000، ما ادق عليك. تمام عزيزي. النوب أي بعد. استفسار آخر؟ النوب ماكو عروض مميزة؟ حاليا عزيزي كاتصال وانترنت فقط هذا اللي عندك. زواج. ايه. ايش قد مطلوب بالشركة انا؟ تمام عزيزي، حاليا اشيك لك. يعني ماكو زواج؟ 6650. قول أنت متزوجة؟ لا. شكرا لاتصالك واختيارك اسيا سيل، مع السلامة. لا هلا، زواج نتزوج لا.